Cas numéro 3, en comptabilité générale, travaux d'inventaire, on traite les amortissements. L'extrait de la balance avant inventaire au 31/12/2019, on a deux comptes, matériel transport et amortissement du matériel transport. Les informations relatives au véhicule, on a deux camions, camion A et camion B, اللي تيتكون منهم هاد الكونت matériel transport, اللي فيه 2 millions. On a la valeur d'entrée. La date d'entrée, le camion A, elle est à déterminer. Le camion B, 2015, le mois 9. Donc la durée de vie est 5 ans. Le taux constant radical est 20%. C'est-à-dire 100 sur la durée de vie. Donc c'est-à-dire 100 sur N, la durée de vie, j'ai atteint le taux. Enfin, le cas, c'est 100 sur 5, j'ai atteint 20%. Donc le mode d'amortissement, le camion A, il est constant. Le camion B, il est dégressif. فاش يكون عندي لوطو ديغريسيف صافي باش نلقاه نضرب لوطو كونستون في لو كويفيسيون. دونك بالنسبه لو كاميون عندي غادي تكون ان سيسيون في 2019 في لو موا في لو 36 2019 يعني غادي يكون خدم عندي غير 6 موا. عندي ان اكستري ديال بلان دامورتيسمون ديال لو كاميون بي. بالنسبه لو طرافاي ا فير عندي déterminer la date d'entrée du camion A. Donc باش نجبد la date d'entrée ديال le camion A, تنخدم بلا formule ديال الكميال d'amortissement, valeur d'origine fois l'auto fois N égale كميال d'amortissement. بالنسبة la valeur d'origine ديال le camion A هي 800,000. l'auto قلنا غادي تكون هي 20%, ça veut dire هي 0.2 fois N هي la valeur اللي تنقلبو عليها. لو كيميل دامورتيسمون ديال ا الا بغينا نلقاوه عندي مثلا لو كيميل دامورتيسمون تيكون عندي في لو سول ديال لو كونت امورتيسمون دي ماتيريال ترونسبور اللي هو 1,415,360 فيه كيميل دامورتيسمون ديال لي كاميون بجوج صافي ديال ا و بي. بالنسبه لبي الا رجعت للطابلو دامورتيسمون البلان دامورتيسمون غادي نلقى بان الكيميل دامورتيسمون ديالو في 2018 اللي هو الكيميل دامورتيسمون افون انفونتير في 31/12 هو 975,360. يعني الا بغيت نلقى الكيميل دامورتيسمون ديال لو كاميون ا يسيفي انني ندير لا ديفيرونس ما بين لو سولد ديالهم بجوج مع ديال لو كاميون بي بوحدو. فبدل غادي ندير 1,415,360 ناقص 975,360 غادي تعطيني 440,000. نقدر نقول بأنه N غادي تساوي ليا 440,000 مقسومة على 800,000 في 0.2 اللي أبخي كالكيل غادي تعطيني 2.75 اللي هي 2.75. يعني نقدر نقلبها او موا اللي غادي تعطيني ندير 2.75 فوا 12 موا تعطيني 33 موا. 33 موا فيها 24 موا اللي هي 2 ans وي اي 9 موا سوا. انا شنو قلت عندي تنخدم بالكيميل دامورتيسمون فدر ديال 2018 يعني 2 ans فيها 2018 2017 و 9 موا في 2016. 9 موا في 2016 الا بديت تنحسب من لو موا 12 بديت هابط غادي نلقى بلي افريل le 1er avril 2016. Donc انا جاوبت على la première question. La deuxième question, compléter l'extrait des plans d'amortissement des camions B. Donc انا باش نعمر ليكستري ديال لو كاميون بي اول حاجه غادي نحسب لوطو ديغريسيف كما قلنا. شكون هو طو ديغريسيف؟ هو لوطو كونستون فوا لو كوفيسيون. لو كوفيسيون بالنسبه لنا حنا ديما تيكون بالنسبه
les immobilisations اللي ما بين 3 و 4 ans ياك تيكون الكوفيسيون هو 1.5. وبالنسبة للزيموبيليزاسيون اللي عندهم 5 و 6 ans تيكون هو 2. واللي كتر من 6 ans تيكون هو 3. دونك ديما سيغ لا باز ديال الفي ان ا تنحسبو في لامورتيسمون في لو كا ديال لوطو ديغريسيف ديال لو ريجيم ديغريسيف. دونك في لو كا ديالي انايا قلت بلي لوطو ديالي هو 20% 100 sur 5 وغادي نضربو في لو كوفيسيون اللي هو 2 طو ديغريسيف اللي غادي يعطيني 40%. دونك تناخد لوطو ديغريسيف هو 40%. بالنسبه للوطو كونستون تنحسب ديما شحال باقي ليا ديال لا دوري ا كورير بالنسبه لهداك لي موبيليزاسيون. دونك مثلا هنا بالنسبه ليا عندي بي تشرا في 2015 ياك. دونك في 2015 خدم لو موا 9 10 11 12 دونك 4 موا وغادي يخدم ان اني في 2016 و 2017 و 2018 وغادي يخدم 2019 وغادي يخدم داكشي اللي باقي له باش يكمل اون اني ل 4 موا اللي هي 8 موا في 2020. دونك هنايا 12 موا وهنايا 12 موا. بالنسبه ل 2019 2018 بلوتو كانت عندو لا بيريود ا كورير هي 32 موا. تندير لوطو اللي هو 100 sur 32 sur 12 هنايا غادي تعطيني 37.5. وبالنسبه هنايا غادي تكون عندي لا بيريود ا كورير اللي هي 20 موا غادي ندير 100 sur 20 sur 12 اللي غادي تعطيني 60. الا لاحظت هنايا لوطو الكبير هو 40 دونك انا غادي نخدم 40%. هنايا لوطو الكبير هو 60 غادي ندوز ل 60%. داكور واش ندير لو كالكول. دونك في ان ا فوا 40% غادي تعطيني 149760. دونك لا في ان ا في الفان ديال لا بيريود تندير لا في ان ا ديبي دو بيريود موان لونويتي تعطيني 224 640. سينو نقدر ندير لا فالور دونطري بلوتو ديال لو كاميون بي اللي هي 1,200,000 ناقص 975,360 اللي هي الكيمول دامورتيسمون تعطيني لا في ان ا في لا فان دو بيريود. دونك لا في ان ا دي بي هنايا تنبدا بهادي بديال لا فان ديال لاني اللي قبل تنضرب فوا 60% غتعطيني 134,784. الكيميل دامورتيسمون تندير هذا بليس هذا غادي يعطيني 1,110,144. ولا في ان ا فان دو بيريود كما قلنا غادي ندير هذا موان لونويتي اللي غادي يعطيني 89,856. La troisième question هي calculer et enregistrer les dotations de l'exercice 2019. Donc انا ديجا بالنسبه لو كاميون بي انا ديجا حسبت لونويتي ديال 2019 غادي خصني نحسب غير لونويتي ديال لو كاميون ا. دونك انا غادي نقول دوتاسيون 2019 ديال كاميون ا كما قالوا لي هنايا لو كاميون ا غادي يتباع في لو 36 2019 دونك تباع بليطو. اذا هو خدم عندي غير 6 موا. هنايا غادي ندير دوطاسيون كومبليمونتير غادي ندير لا فالور دوريجين في 0 فوا تي فوا ان سور 12 غتساوي ليا لامورتيسمون. دونك لا دوطاسيون كومبليمونتير. دونك انا لا فالور دوريجين هي 800,000 فوا لو طو اللي هو 20% فوا 6 موا سور 12 اللي غادي تعطيني 80,000. وغادي نجمع لا دوطاسيون
ديال أ زائد لا دوطاسيون ديال بي اللي هي 80,000 بليس لا دوطاسيون ديال بي اللي ديجا حسبناها قبيلة 184,784 غادي تعطيني 214,784. دونك انا هذه هي اللي غادي ندير في ليكريتير كونطابل كما قلت ديما في لو 31/12 لي طرافو دانفونتير. دونك غادي يكون عندي لو كونط دوطاسيون d'exploitation aux amortissements du matériel de transport le compte 61 93 4 وفي الكريدي amortissement du matériel de transport اللي هو هذا. دونك انا غادي يكون عندي بالمونطون كما قلت التوتال اللي حسبت قبيله 214,784. واش ندير في الليبيلي دوطاسيون دو ليكزارسيس 2019. La question numéro 4 est la dernière. Passer au journal l'écriture relative à la sortie du camion A. Comme on a le camion A, il est CD. Donc il est CD le 36/2019. C'est le patrimoine de l'entreprise. Donc ce qui veut dire أنه ما خصوش يبقى عندنا. دونك كما قلنا ديما في لو 31 باش نخرجو انا تيدخل عندي في لا كلاس 2 في لي موبيليزاسيون في الدي بي. فاش نبغي نخرجو في الكريدي دونك انا تنخرج ماتيريال دو ترونسبور لو كونط دو لا كلاس 2 لي موبيليزاسيون بلا فالور دونطري ديالو اللي هي 800,000 فالور دوريجين. بالنسبه لا كونتربارتي تيكون عندي خصني انيلي لامورتيسمون اللي درت عليه كامل حيت كنت تنونجستري لامورتيسمون في الكريدي باش نديمينيي لاكتيف. دابا هذاك الشيء كامل اللي جمع ديال لامورتيسمون الكميه ديال لامورتيسمون تنانيليه. دونك باش ندير امورتيسمون دي ماتيريال دو ترونسبور بالكيميل دامورتيسمون. الكيميل دامورتيسمون حنا ديجا حسبنا لو كيميل دامورتيسمون حتى ل 2018 اللي هي 440,000 وغادي نزيدو عليه لا دوطاسيون كومبليمونتير اللي درنا في 2019 اللي هي 80,000 اللي غادي تعطينا 520,000 بيان سور. دونك 520,000 وغادي يكون عندنا لو كونط ديال لا شارج اللي هو VNA ديزيموبيليزاسيون كوربوريل CD اللي هي لا فالور اللي بقات لنا قبل ما نكملو لامورتيسمون ديال الماتيريال. دونك قلنا لا VNA اللي هي ان كونط دو شارج نون كورون. لا VNA ديما تتساوي ليا لا فالور دوريجين موان كيميل دامورتيسمون اللي عندي لا فالور دوريجين 800,000 موان كيميل دامورتيسمون اللي هو 520,000 دونك غادي تعطيني 280,000. دونك تندير 280,000 وفي اللي بالي تندير سورتي دي ماتيريال